السلام عليكم البنات، نهاركم مبروك، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Bon، هذا الفيديو جيت نعطيكم الحل للبنات اللي يديروا la décoloration ولا المبتدئات ولا même الحفافات اللي يجيهم la couleur ال orange وال jaune banane في الشعر بعد la décoloration ولا بعد اي صبغة اخرج لهم ال orange. Surtout راح نتكلموا اليوم على ال orange. Bon، donc باش تتحكموا في هذيك la couleur orange، شنديرو؟ ديري soit le 9 11، يعني بعد les mèches ولا بعد بالياج ولا بعد اي عملية درتيها وجاك ال orange، الصبغي الا كنتي في ال blond الصبغي بال 9 11 ولا 10 11، 9 11 ولا 10 11، soit في Morphose، soit في Gracias، soit في اندريا، يعني اي ماركة تكون عندك، على خاطر لوريات ما فيهاش ال 11. Automatiquement هي Morphose ولا Gracias اللي فيهم المكثف، يعني الرمادي المكثف اللي هو 9 11 ولا 8 11 ولا 7 11. ها هو هنا 7 11. الا كنتي حبستي في الدرجة 7 وحابة ديري كي نقولوا حنايا le miel foncé ولا الكراميل ولا اي حاجة في ال sept، ديري هذا وخرج لك ال orange، ديري le 7 11، ça va neutraliser les orangés et la couleur jaune banane. Voilà, merci.